Mahmoud Darwish, Palestinako poeta nazionala, 2008ko abuztuaren 9an hil zen. Gu, berarekin mintzatzeko gogoz geunden. Hain izan da handia, haren poesiak Palestinako musikariengan izan duen eragina. Inoiz ez zitzaigun burutik pasako, film hau, haren hietako irudiekin hasiko genuenik. لا وقت للغد لا وقت للغد شخصيا انا من يافا لاجئ باللد لاجئ بكبير تقريبا كل شعبنا لاجئين ان كان عايشين اليوم بفلسطين لساتهم لاجئين شو بيعني لي المخيم المخيم بالنسبه لي هو مش اكثر من مكان للانتظار يعني محل بنستنى فيه لحد ما نرجع لبلادنا للأراضي أو للقرى اللي إحنا جايين منها أو اللي أجدادنا جايين منها راجعين للحب وراجعين للسلم وراجعين للحب وراجعين للسلم وراجعين للموت وراجعين العالم ما بيعرف عن حياة الفلسطينيين بيعرف عن اخبارهم السياسيه ونقطه شكو ليل اجت بنت عربيه بدها تعبر حولوها بعلم حالها بدها تكبر بس اول ما طلعت فرقه الدام طلعت فرقه الام دبليو ار كثير حبيت الفكره انه في كف عربي حياه لا كانت ادم ولا تترجع فيها نفس الظلم نفس الكراهيه نفس حياه فنان بغزه تعيسه ورابر ادعس متأملك معينا تغسل دماغنا تقولنا إنه المشكلة هي إحنا بس حتى جيوش العالم كلها ما تقدر على الحرية والمعرفة شو محدود سجل الإنسانية وين ما اروح بشوف حدود سجن الإنسانية للأطفال العالم حرة وأنا مالي حرية وين ما اروح بشوف حدود سجن الإنسانية